بعض المرات كيكون صعيب بزاف اننا نعرفوا النيات ديال الناس، اولا ماشي بعض المرات انما بزاف ديال المرات، لان الله سبحانه وتعالى هو اللي كيعلم النيات ديال الناس ويعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور. ولكن دير في بالك راه ماشي كاع الناس اللي كيقلبوا على الاخبار ديالك وكيسولوا عليك راه كيسولوا لنية حسنه، وانما كاين واحد النوع اللي كيسول عليك باستمرار وكيقلب على الاخبار ديالك غير باش يتاكد ويطمئن بلي راك انت باقي في المستوى اللي خلاك فيه وما avancé تيش. لهذا واحد الدرس في الحياة en général، راه ماشي اي واحد كيطبطب عليك راه كيطبطب عليك باش يواسيك، راه يقدر يكونوا غير يديه مبلولين وبيمسحوهم فيك وصافي. وماشي اي واحد كينصحك راه vraiment كينصحك لمصلحتك اولا بغى لك الخير. لهذا عرف مزيان منين كتاخذ النصيحة، وتفكر ان ابليس لعنه الله راه دخل سيدنا ادم عليه السلام من باب النصيحة. السلام عليكم.